بسم الله الرحمن الرحيم. استكمالا للفيديو اللي كان قبل دوت، كنا وصلنا مع بعض ان وزير خارجيه امريكا كتب في المذكرات بتاعته ان احنا علشان نقدر ننتصر على الرجل المصري لازم يحصل حاجتين. لازم ان احنا نقلل من التدين بتاعه، لازم نقلل من التدين بتاع الرجل المصري دوت، ولازم نهد كيانه المصري. فبداوا يعني يجندوا ناس جوه مصر تشتغل على انتشار حالات الطلاق. وانتشار حالات الطلاق بدا بالشقه من حق الزوجه، بعد الشقه من حق الزوجه يبقى رفع سن الحضانه، بعد رفع سن الحضانه يبقى في الخلع، بعد الخلع يبقى رفع سن الحضانه بشكل مطلق بحيث تزداد حالات الطلاق. ده المخطط اللي حطه الامريكان وحطه اعداء الامه الاسلاميه عشان خاطر هدم البنيان الاجتماعي المصري وخلق جيل في مصر مش مهتم لا بدينه ولا بوطنه ولا اي حاجه خالص. وده هيجي، هم مفكرين ان ده هيجي بالطلاق، لكن هو الاستاذ ايهاب انور هو هيجي من عدم التربيه، من عدم وجود الاب في التربيه. تمام، هيجي من عدم وجود الاب في التربيه، لان النهارده الام انفردت بالتربيه لوحدها، وده امر مش جيد. انا ابويا رباني، حضرتك ابوك ما ربكش؟ يعني ايه ان انا احط التربيه في ايد الام فقط؟ انا ما شفتهاش. يقول لك نظرا لظروف الطلاق هو المفروض الحضانه تبقى في ايد الام. الحضانه شيء والتربيه شيء. انا عمري ما حطيت الحضانه في التربيه مع التربيه. التربيه شيء والحضانه شيء تاني. لان انا بتكلم على التربيه اللي انا اقوم ابني واحط فيه التعاليم والقيم اللي انا عايز ازرعها فيه. ازرعها فيه ازاي هو بعيد عني بالطريقه دي؟ وقانون مش مديني فرصه ان انا اقدر اتعامل مع ابني. النهارده الراجل لما بيحصل له طلاق بيحصل ايه؟ بيسيب عياله، لان هو خلاص هو افتقد عياله، مش عشان القانون حكم عليه بس، هو داخليا بيحس ان هو ما خلفش. ومن الافضل ان هو يبعد عن الموضوع ده اصلا، لانه كده الميه فاهمني؟ هو داخليا حاسس ان هو افتقد اطفاله، ومش هيعرف يربي فيه، ومش هيعرف يحط فيه القيم اللي هو كان بيتمنى ان هو يطلعهم بيها. ايه اللي هيحصل؟ بيسيب الامر وخلاص. طيب التصدي لنواشز المطلقات المحاكم بان الراجل يعرف قانون الاحوال الشخصيه من الجلده للجلده، ويتعاملوا مع محامين محترمين يقدروا يدافعوا عنه بجد. واي محامي ما يكونش يعني ما عندوش الحرفيه في قانون الاحوال الشخصيه بالذات، وفي قضايا الاسره بالذات، لابد ان احنا نبلغ عنه، لان في رجاله كتير قوي ضاعت. طب احنا يعني بالنسبه لقضايا النفقات والكلام ده كله، هل صح ان احنا نعطل على النواشز والمطلقات ان هم ما ياخدوش نفقات لاطول فتره ممكنه؟ والله انا قعدت فتره طويله جدا ضد ان اي حد يقطع النفقه او يبعد عنها، لكن بصراحه القهره اللي وصلت للراجل ما حدش يطيقها ولا يستحملها. والرسول حذرنا من قهر الرجال. انا بعد ما اقهر الراجل هقدر اقنعه ازاي انه يبقى سوي مع اطفاله. انا اقول له خليك سوي مع اطفالك وادفع نفقاتك طبعا، لكن انا مش هقدر اوصيه بيها كويس، لان انا قهرته وضيعت كل قيم الابوه فيه. واحنا اصلا كنا بنصرف على اطفالنا ليه يا استاذ احمد؟ عشان ربنا امرنا، وعلشان ده عاطفه من جوانا. عاطفه من جوانا، العاطفه بتقول ان احنا نربي عيالنا لانهم الصغار بتوعنا، ده بيبقوا اجبادنا زي ما الرسول قال. فالنهارده انت بتنزع مني اولا العاطفه، ثانيا ضيعته قدام القاضي بان انا بالنسبه له مجهول، بيتعاملوا معانا على اننا مجهول. يعني ايه تتعامل مع ابنك على انه مجهول يا استاذ احمد؟ في حد ممكن يتعامل مع ابنه على انه مجهول وبعد كده تطلب منه نفقات ورعايه؟ تيجي ازاي؟ انا شايفها صعبه قوي. يعني يدني في الراي ده ولا لا؟ ان الستات لو لقت لجوء للمحاكم بيتعبها وبيخليها تصرف كتير ايوه طبعا، ويخليها عبء. انا معاك في الحته دي طبعا، لان دلوقتي كل الحكايه اللي حاصله ايه؟ ان الرجاله ما عندهاش طريقه في التعامل بالنسبه لقانون الاحوال الشخصيه او في التعامل مع الاسره يعني. تمام، ايوه كده كويس. ان الرجاله ما عندهاش طرق للتعامل. احنا والاستاذ ايهاب هنتمشى في الميه، وهنطلع نقعد طبعا في الجنينه بتاع البسين علشان نكمل الحوار بتاعنا، واحنا معاكم اهو مش سايبينكم ولا حاجه، واتنقلنا بالموبايل، الصوره ما اتهزتش ولا حاجه، وهتشوفونا طبعا واحنا طالعين من الميه عشان تصدقوا ان ده مش دخول، ده مش دخول، احنا في ميه بجد. لا ميه ميه. فهنطلع كده ونقعد في الجنينه ان شاء الله ونكمل اللقاء بتاعنا، عشان احنا دخلنا دلوقتي في حدوته مهمه جدا. امسك يا استاذ ايهاب، ما تقفلش الفيديو. لا معاك. اهلا بك. لا هات حاجتك بقى.
ممكن نخلي الخلفيه بتاعتنا اهي احنا برضو الحمام مفيش نخلي مشكله، الخلفيه الحمام ولا نخليها الخضره؟ اللي يعجبك، ده موجود وده موجود. استكمالا للحديث الشيق والممتع مع الناشط الاجتماعي المعروف في اوساط المتضررين من قانون الاسره. بنكمل طبعا الفيديو بتاعنا لسه بقى شكلنا لسه طالعين من حمام الميه من داخل حمام السباحه بنادي اطلانتس بالمحل. النقطه اللي احنا توغلنا فيها هي نقطه مفصليه ومهمه، لانها ساعدت ناس كتير جدا على انها بفضل الله سبحانه وتعالى ما تكونش مضروره من قانون الاسره، بل تكون مستفيده من قانون يا الاسره. فندم. ضرر اللي حاصل للراجل في قانون الاحوال الشخصيه ان هو جاهل بالقانون نفسه. الضرر جاي من هنا ان هو ما يعرفش. ما هي القصه مش بالجهل، يعني القصه مش بالجهل بالدرجه دي. هو كشف الغموض اللي موجود في قانون الاسره، يعني ربنا بيقول لك وفوق كل ذي علم عليم. لازم حد يكون على درايه باضرار قانون الاسره، ومش يعني مش العلم نفسه مش كفايه. يعني انا مثلا انت في مجال السيارات، انا مثلا انا عندي علم مثلا بتجاره السيارات او بقياده السيارات، لكن انا ما استفدتش منه. هذا العلم لابد ان انا استفيد منه من خلال ايه؟ من خلال ان انا في تواجدي في محكمه الاسره او انا موجود في محكمه الاسره اسلك نهج ارهق فيه الناشز والمطلقه. كل ما اقطع نفسها كل ما نفسي انا يقطع. حضرتك حددت مين؟ مش الستات، حددت الناشز. الست اللي مش محترمه اللي هدت اسره وضرت راجل، انما الستات المحترمه احنا واقفين معاها. لان دول ستاتنا واخواتنا وامهاتنا. انما الستات الوحشه اللي احنا بنتكلم عليها اللي بتروح تتبلع على الراجل علشان تبوظ بيته ولا تخرب له بيته، لا احنا ما عندناش الكلام. انا افلم بالمرصاد، ومن النهارده ما فيش راجل هيتظلم في محكمه الاسره تاني. يعني احنا بالمناسبه مش مع ان الراجل ما يدفعش النفقه اللي عليه. احنا مش ضد قانون الخلع، مش ضد الخلع.